no son los musulmanes, no son los refugiados, son los terroristas. El Islam no es terrorista. El yihadismo es una ideología, no una religión. Por eso contra el yihadismo no se lucha solo con policías, se lucha también con lápices, se lucha con libros, se lucha con escuelas. Señorías, no podemos enfrentarnos al terrorismo si no sabemos a lo que nos estamos enfrentando. No son enemigos de ningún país, son enemigos de la libertad. Vivimos una situación tan paradójica que estamos levantando muros en Europa para frenar. اخوان، السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ صافا؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. ما تنساوش تشتركوا عندنا في هذه القناه هذه، تابوناو، ديروا لايك، فعلوا الجرس، ديروا لايك، بارطاجوا لينا هذا الفيديو هذا، كتبوا لينا شي كومونتير. وكيف ما كنقولوا دائما وابدا، صحاب السينيال سينيالي والله يلقى لكم في هذا النهار هذا. ما عليناش. على ما اظن انه ماكرون وصلوا السخون ديال المقاطعه، وبطبيعه الحال المقاطعه دارت الخدمه ديالها وبان يعني داكشي اللي كنا كنتوقعوا، داكشي اللي كنا بغينا راه وصلنا ليه الحمد لله. يعني بداو الاثار ديال المقاطعه في الاقتصاد، يعني على الاقتصاد الفرنسي وكذلك على الجيب ديال ماكرون. ما عليناش. واخيرا ماكرون خرج بواحد التصريح كيقول انه اعتقد ان ردود الفعل، يعني هذه هي الترجمه، هو راه ما قالهاش بالعربيه ولكن بالترجمه، أعتقد أن ردود الفعل كان مرادها أكاذيب وتحريف كلامي، ولأن الناس فهموا أنني مؤيد لهذه الرسوم. هنا ماكرون خرج كيقول أنه كاع الناس اللي هضروا أو اللي مازال كيهضروا فهموا غلط. الناس كاملين واللي من بينهم أنا وكذلك أنت اللي كتفرج فيا كيسحب لك أنه ماكرون راه كيأيد دوك الرسوم الكاريكاتورية، الرسوم المسيئة للرسول. هو يعني في المنطق ديالو هو او في الفكر ديالو هو كيقول العكس، كيقول انه هو غير مؤيد لهذه الرسومات هادو. ما فهمتش واحد يعني غير ماشي بزاف هذه خرج بواحد التغريده في تويتر واللي كتبها بالعربيه او لا ترجمها بالعربيه باش المسلمين كاملين يفهموها، وهي: لا شيء يجعلنا نتراجع ابدا، نحترم كل اوجه الاختلاف بروح السلام، لا نقبل ابدا خطاب الحقد، وندافع عن النقاش العقلاني، سنقف دوما الى جانب كرامه الانسان والقيم العالميه. يعني شوفوا الاختلاف ما بين مثلا هاد التغريده هذه اللي دارت تقريبا يعني هاد السيمانه اللي فات، وكذلك هاد التصريح هذا اللي دار دابا، تناقض. واخا نقدروا نقولوا مثلا في داكشي اللي وقع للاستاذ وكذلك لذاك الطالب نقدروا نقولوا انك يعني غير ما قصدتيش، ولكن في هذا الحدث الاخير اللي دار ديال التونسي، الشاب التونسي اللي قتل مثلا دوك جوج العيالات وداك الراجل اللي قتلهم، شنو دار في العنوان؟ عربي، ارهابي، اسلامي. دوك اجب. انا بغيت غنفهم واحد الحاجه، علاش زعما عندهم هاد الفوبيا هذه ديال الاسلام؟ علاش عندهم هاد العنصريه هذه ديال الاسلام؟ انا بغيت غنفهم مثلا اي جريمه وقعت ودارها عربي او لا مسلم، صافي راه كيلبقوها الاسلام، راه اسلام ارهاب، صافي كيسمعوا شي حاجه سميتها الاسلام راه الارهاب. ما فهمتش. واحد البرلماني اسباني رد على هذا الشيء هذا كامل في واحد يعني في البرلمان الاوروبي، وصراحه عجبني. الناس اللي كيفهموا الاسباني يعني راه غيفهموا الكلام ديالو. صراحه عجبني. الاسلام راه ماشي هو الارهاب، ما عمر الاسلام كان ارهاب، وما عمر الديانه كتمثل الشخص، اولا ما عمر الشخص كيمثل الديانه. غير باش نكونوا واقعيين، يعني فاش كتكون مثلا شي حاجه خايبه ما كيمثلش الانسان داك شوف الانسان ما كيمثلش البلد ديالو فاش كتكون شي حاجه خايبه. يعني ما عمرنا مثلا نشوفوا مثلا شي جريمه دارها مثلا شي تونسي او لا شي مغربي او لا شي اسباني او لا نقولوا راه الاسبان كاملين خايبين، او لا مثلا شي حاجه مثلا دارها واحد اليهودي او لا دارها مسلم او لا دار شي يعني نقولوا راه الاسلام ولا المسلمين كاملين خايبين. لا، ما عمر الانسان كيمثل البلد او لا كيمثل الوطن او لا كيمثل الديانه او لا نهائيا. دونك غنخليكم تشوفوا الفيديو ديال هذا البرلمان الاسباني ونرجعوا لكم من بعد. No son los musulmanes, no son los refugiados, son los terroristas. El Islam no es terrorista. El yihadismo es una ideología, no una religión.
Por eso contra el yihadismo no se lucha solo con policías, se lucha también con lápices, se lucha con libros, se lucha con escuelas. Señorías, no podemos enfrentarnos al terrorismo si no sabemos a lo que nos estamos enfrentando. No son enemigos de ningún país, son enemigos de la libertad. Vivimos una situación tan paradójica que estamos levantando muros en Europa para frenar. ما كرهناش كاع الرؤساء البرلمانيين الوزراء الرؤساء ديال الدول انهم يكونوا بحال هذا الشخص هذا. دونك انا علاش غنحقد مثلا على مسلم؟ علاش غنحقد على يهودي؟ علاش غنحقد مثلا على شيعي او لا سني، او علاش غنحقد مثلا على واحد المسيحي؟ لا، ما نحقدش. شخص انسان عنده فكر، عندي فكر، عندي مقدسات، عنده مقدسات ديالو، عنده واحد التصور معين، انا عندي تصور معين. دونك علاش غنحقد عليه فقط حيت وقعت واحد الجريمه؟ دونك خصنا نلبقوها مثلا على نلبقوها مثلا المسلمين او لا، ما يمكنش. علاش حنا ما نكونوش اخوه؟ عرفتي علاش؟ حيت باقي عندنا ناس بحال ماكرون، باقي عندنا ناس اللي كيفكروا بداك التفكير ديالو. داكشي علاش ما عمرنا ما غنزيدو لقدام. كذلك كاين واحد اللاعب دولي اللي حتى هو خرج بواحد الفيديو ما عجبوش الحال على هادشي هذا كامل. دونك نخليكم تشوفوا الفيديو ديالو ونرجعوا لكم من بعد. Même pas une minorité, ce sont des fous, c'est encore en dessous la minorité. Et on continue. Et toi Macron qui appuie là-dessus et qui donne l'autorisation de faire des choses pareilles. Mais non, je suis pas d'accord. Et là, ce matin, je suis dégoûté, déçu, je suis énervé de voir les provocations sur la couverture de Charlie Hebdo. Encore une fois, ce message ne parle absolument pas des attentats qu'il y a eu contre Charlie Hebdo. Et je suis français, d'origine marocaine, je suis musulman, ok, et je suis pas un terroriste. Et ce sont des fous, ce sont même pas des musulmans. Les gens qui font ça, on les accepte pas et voilà, on a tous compris. Mais apparemment, c'est compliqué de comprendre ça, hein. Sincèrement, du fond du cœur, hein, je suis pas fier, je suis dégoûté aujourd'hui. Et je suis même vexé parce qu'on sait qu'on ne peut pas rigoler de tout, surtout en cette période, ok. Et je vois Macron, tu nous mets dans la merde. La France a sa diversité, frérot. Je te le dis. Qu'on soit absolument pas les attentats qu'il y a eu contre Charlie Hebdo, mais aujourd'hui, les unes qu'il peut y avoir, et cette provocation, et tout ce qu'il y a sur les musulmans et tout ça, ah ben je suis vexé, d'accord, et je suis pas fier. Je suis pas du tout fier. Je suis pas fier du tout. Voilà, j'ai eu la chance de vous rencontrer. Pas de problème, Légion d'honneur, l'Elysée. Mais je suis sincèrement, je le dis, en fait, c'est mon ressenti du jour, tout simplement. Je suis dégoûté. C'est une catastrophe et je suis pas fier. Donc je suis à l'étranger, je regarde, je survole de loin, mais il y a des choses que je peux pas me taire. Donc bien évidemment, je suis musulman, non pratiquant. J'essaye d'être un homme parfait parce que il faut savoir que les musulmans se rapprochent de la perfection et malheureusement j'ai du mal. Donc voilà, et quand j'entends qu'on met en avant toujours dès qu'il y a des problèmes, les musulmans ou cette minorité, même pas une minorité, ce sont des fous, c'est encore en dessous la minorité. Et on continue. Et toi Macron qui appuie là-dessus et qui donne l'autorisation de faire des choses pareilles. Mais non, je suis pas d'accord. Donc ça me fait chier de voir que les Français et sa diversité, ben, tu nous mets dans la merde. Parce qu'on donnait des autorisations pareilles. Voilà ce qui se passe ce matin. Et voilà. Et voilà, il va y avoir des règlements de compte, il va y avoir des problèmes, alors que le réel problème, c'est quoi? Il y a d'autres problèmes beaucoup plus graves. Toujours on met, dès qu'il y a un truc qui se passe, c'est les musulmans. Dès qu'il y a un truc qui se passe, c'est ça, les arabes. كذلك الملاكم يعني حبيب نورماغوميدوف، اللي بطبيعه الحال يعني كلشي كيعرفو، خرج حتى هو بواحد التصريح وما عجبوش الحال يعني، وكيرد على هذا الهجوم هذا اللي دارو ماكرون على الاسلام وعلى المسلمين، ولا كيصف المسلمين بالارهاب، ولا كيوصف عفوا الاسلام بالارهاب. انتقد الملاكم عفوا اليو اف سي المتقاعد حبيب
الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون لرده على هجومه الإرهابيين في البلاد. استخدم هذا الملاكم هذا وهو مسلم وسائل التواصل الاجتماعي لاتهام ماكرون إهانة مشاعر أكثر من 1.5 مليار مسلم. تضمن المنشور صورة لطبقة تمهيد على وجه ماكرون، يعني دار واحد التصويرة وكان عافض على على الوجه ديال ماكرون، يعني تعبير على الرأي ديالو، كيف ما قال ماكرون انه حنا في دولة ديال التعبير عن الرأي وكذلك تعبر على اي حاجة بغيتي. يعني في الدولة هذه اللي هي دولة فرنسا كاين تعبير، حرية التعبير، يعني تعبر كيف ما بغيتي وما كاينش اللي تسوق لك وما كاينش اللي يحاسبك. ما عليناش. واضاف الملاكم: نحن مسلمون نحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اكثر من امهاتنا وابائنا وابناؤنا وزوجاتنا وكل الاشخاص المقربين من قلوبنا. ووصف ماكرون عملية الطعن التي وقعت خارج الكاتدرائية نوتردام في نيس بانها هجوم ارهابي اسلامي، يعني الهجوم الاخير اللي داروا واحد تونسي وهما وصفوه انه هذا الهجوم هذا هجوم ارهابي اسلامي. يعني ما كيوصفوش الشخص، ما كيقولوش مثلا راه فلان تنسات عليه الاسم ديالو مثلا الشخص اكس هو لا، اسلامي، يعني الاسلام، يعني اللحيه يعني الاسلام، اي حاجه عندهم راه اسلام. وكان الرئيس الفرنسي قد تسبب في وقت سابق في غضب العديد من الدول ذات الأغلبية المسلمة بسبب تصريحاته حول وفاة المعلم صامويل باتي الذي استهدف بعد عرض رسوم متحركة للنبي صلى الله عليه وسلم على طلابه. يلا. وبطبيعة الحال يعني الأغلبية المسلمة ولا الأغلبية العربية ولا الاغلبيه ديال الدول العربيه داروا واحد المقاطعه شامله لكاع المنتجات يعني الفرنسيه، واللي منهم يعني واحد المجموعه ديال المنتجات اللي فيهم مثلا توتال، فيهم بيبسي، فيهم كوكا، فيهم فروماج، اكتيفيا، اورانج، كذلك ميشلان، الكارفور، الانواع ديال دانون، تامن سنترال، تيد، مونتين ديو، بزاف، برجر كينج، ماكدون، عرفتي بزاف، سنيكرز، تويكس، مارس، ام ان امز، يعني بزاف ديال المنتجات اللي تم المقاطعه ديالها. بطبيعه الحال يعني بان داك الضوء ديال المقاطعه او النتيجه ديال المقاطعه بان. داكشي علاش خرج ماكرون بالتصريح هذا وكيقول لهم انه الناس فهموا الهضره ديالي بالغلط. وهذه يعني هنا غتعرف انه المقاطعه راه وصلت. وبما اننا كنهضروا على المقاطعه وفي هذه اللحظه هذه وفي هذه الوقيته هذه كذلك في هذه الوقيته هذه كاين الحجر الصحي، دونك بطبيعه الحال يعني راه غتضرر الاقتصاد الفرنسي، غتضرر كذلك يعني الناس الفرنسيين غيتضرروا، الاقتصاد الفرنسي غيتدمر بشكل كامل. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. تحياتي لكم، ما تنساوش ديروا لنا لايك لهذا الفيديو. هادشي اللي كاين في هذه الاخبار هذه اللي حاليا كتروج على مواقع التواصل الاجتماعي وكذلك يعني حول العالم كامل. ما تنساوش ديروا لنا لايك، تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، الا ما كنتيش مشترك عندي اشترك، فعلوا الجرس، بارطاجيو، كتبوا لنا شي كومونتير، ودوك صحاب الصينيه اللي كسانيه وصينيه والله يلقاها لكم في هذا النهار. تحياتي لكم.